والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا الساعة، welcome back إلى Frostpunk، Frostpunk الحنان. هاي عاصمة المتلجين، هاي آخر مدينة على وجه الأرض. خبرتكم أنا قصتها صح؟ أنها آخر مدينة على وجه الأرض ولا ما خبرتكم؟ إذا ما خبرتكم قولوا لي، ترى حسب أقول لكم. زين، شو كنا نسوي نحن؟ Sign child labor، child labor، all jobs. بسوي هاي شو يسوي؟ لحظة، wait، ابى قانون جديد حق الاكل، لان انا عندي مشكلة في الاكل من الحلقة الماضية. لو تذكرون الحلقة الماضية شوي خلصناها بدري نظرا لبعض الظروف اللي استوت، لكن الحين يقول we can cook soup instead of full meals to feed more people with amount of raw food. ها شيء مهم. We can also adjust to meals to more filling those not exactly tasty or healthy. الأمل hope will fall recently، people eating such meals will fall ill. ما بناس تمرض. بسوي شوربة. Soup can be served at the cook house. هذا شو؟ Standard meal. بسوي soup. انا عندي مشكلة في منطقة ال hunting، انا اخاف اني عقيتهم مكان غلط اصلا. 8%، 8%. كم ال production مالي مال ال raw food؟ انا اصلا خاطري اعرف. انزين، خلينا نسوي research نحن حق هذا اللي هو hunters gears، وفي نفس الوقت نحن محتاجين نبني. نحن الحلقة الماضية سوينا الاساسيات، اتمنى ان 20 wood. كم wood عندي؟ 20. زين، محتاج steel. زين، بناخذ 5 من هني عمال، 5 من هني عمال، وبنصير هذا بنحط 10 عمال. يبون steel، شو السالفة؟ انزين، ليش نبغى steel؟ اوف، حرارة استوت مرة واحدة، شو السالفة؟ هاي شو فيها؟ To work afraid she will get injured، she'll get injured. We could take the other way this time but the others might see it as unfair. طبعا لا، no exception. روح اشتغلي نفسك نفس غيرك. People are hungry، bad health care، كل شيء سيء عندنا هني. Steel ما عندي. وين الناس اللي ليش يجون درب هالطويل؟ لحظة لحظة، انا عرفت ليش يجون درب طويل، يبون شارع، يبون شارع يعني ولا شو؟ يبون شارع. بنسوي شارع من هني لين هني، هني لين برا. هذا بيكون شارع standard يعني طول المدينة، مو مشكلة. Okay، بنكمل الشارع هذا من هني لهنا. ما عندنا خشب، ما عندنا خشب. الشارع شو يمشون اسرع. Okay، hunters gear، هذا نبغى research ثاني. نحن ابى مصدر قوي حق، لحظة، ال heating steam hub، not enough wood. زين، انا مطرش ناس يبون خشب، وين صاروا؟ اذا السالفة شي خلينا نسوي مكان حق خشب. لحظة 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 لحظة، Sawmill وين؟ Sawmill نبغى 10 wood، نبغى خشب. هذا خشب. ها شو يبون؟ يا هاد كلكم هاتوا خشب. نبغى خشب لأن نحن بنينا هذا، حطينا 10 هني نحن من هاي. Okay، people are starving، 3 are hungry. حلو، كان عندنا 10 تو من ساعة. Build the beacon. شوفوا الحين بنبني beacon، بعدين بنجيب survivors. Feed all hungry people. باقي 3 بس فقط لا غير. خيبة، 13 sick people. You can introduce new law. خلينا نحط قانون جديد. أنا أكبر مشكلة عندي حاليا الأكل. إذا قمت وحليت مشكلة الأكل بتطلع لي مشكلة ثانية، أنا متأكد، لكن ما نبغى، ما أدري. Extra rations، overcrowding. خلينا نسوي مقبرة. Each burial will keep some people from work few hours. You will have to establish cemetery. Okay، حط لهم مقبرة على الاقل. انا متوقع ان في ناس عندي بتموت، بس على الاقل نرفع ال hope شوي. زين، وين صار؟ هل people هذا بيكون صح؟ Cemetery تنود بس بنحطي هذا بعد شو؟ بعد ال beacon، بعد ال beacon اللي بنحطيه شو؟ بنحط لنا مقبرة. بس شو يبالنا؟ يبالنا 35 steel و10 wood. هذا شو؟ أنا ليش اطرشهم هاي هني steel؟ ابا wood، انا ابا wood، ما باهم يريحون على ال steel تماما. في الليل بعد ما يشتغلون يا wood. الحين عندنا مشكلة نحن في الأكل، والأكل بروحه مصيبة وما يوقف. Hope rise، nice. في واحد مات بس صبر، هذا اللي مات وين؟ عقب منو؟ عقب ال beacon. Okay، عقب ال beacon. Beacon ابى مكان في شارع. بحط ال beacon بعيد عن المدينة. سؤال هني زين؟ والله اتصور انه جيد، اخاف قياسي غلط يكون وبتلعوز ترى اذا قياسي غلط، بس احنا لازم نبدأ مراحل انقاذ الحين. خلاص شيء اسمه شو بنسوي الحين؟ Next technology beacon عندنا steam hub بسويه، لان الاغلب بنمتد نحن الحين قريب. حلو، وال steel مش محتاجينه فعليا. Beacon built longer but no longer lost and blind from now people orbital survive icy barriers. يقول من الحين احنا مش عميان، نقدر نشوف اللي يستوي حولنا ونقدر نطرش الناس مهمات انقاذ. طبعا sorry جوعان قاعد اتغدى، كلكم تبون حلقات جديدة. الحين اللي بنسويه في هذا حلو ال effect وايد وايد، شوفوا ثلج صقيع على وايد حلو. بنطرش هذا، لحظة، the beacon وينه؟ Create team close، ما اقدر. Scout here to learn more about this place. Okay خلينا نرجع المدينة. هاي كوت سيتي هي. Not enough wood. كم wood يبالي؟ 40 wood يا حبيبي. شو عنده هذا؟ We need to win. Okay مو مشكلة، بس انا محتاج 40 wood. اذا بدون 40 wood كيف احرك؟ Max هاشو coal ما نباه، coal ما نباه، coal ما نباه. Wood crate max. روح هني هاتوا لي خشب. نبى 40 خشب. عندنا فحم لين يوم الفحم، ولا اتمنى الفحم يكفي في نهاية اليوم. زين عندنا هذا قام يأكل الناس، واللي هو ممتاز أكثر من ممتاز. Cook house هذا on close at this time of day. شو مواضيع درجات الحرارة؟ قام يدفي البيوت. Nice، وايد okay، وايد okay. قام يدفي البيوت بشكل جميل. زين هاي اللي هني يسمعون خشب ولا ما يسمعون؟ خلنا نسرع اللعبة، أحلى ما في فيها تسريع، ما له داعي نتريا لين باكر حق شو؟ حق نسوي أي شيء. هاتوا خشب، هاتوا خشب، هاتوا خشب. Okay We need worker. 1. كم worker نبغى؟ At least 5 adult citizens. 5. Team ال scout الواحد 5. هاشو هذا يطرشهم صح؟ 11 hours to arrive. 1 lost acquisition. 10 ساعات بيردون. نقدر نسوي team ثاني؟ You have no cargo functioning. انزين دام ان استوى عندنا ناس الحين، عندنا نحن اللي هو سويناه resources. مش gathering. انا ما سويت مال خشب. انا اعتقد اني سويت مال خشب، بس خلنا نسوي لهم مقبرة لان الوضع مكهرب، الوضع يقروش، الوضع مقروش يعني. في عندنا واحد ميت، وين بيعقون جثته؟ زين، a cemetery has been established, hope raises little bit. Okay, انا بعرف شو كان يصير بالضبط. Bad health care, bad food, to lift. عندي عمال؟ لا ما عندي عمال. شو السالفة هني؟ Urgent need for treatment, captain. Our people have protested this number of entries. I'll open medical post right away. I promise sick people will be treated. نبغى medical post. أتمنى إني ما ندمت، أتمنى إني ما أندم الحين، أتمنى إني ما أندم، لأن هاي فيها ندم وندم شديد. زين، محتاجين engineers. 1 none, sorry, 1 2 3. هني max functioning patients. والله يا يعالجون مساكين حتى هاي ترى، بس كم بيعالجون؟ كم بيعالجون؟ خبروني. بيتعبونهم يعالجون. اها. The rest of our people made camp here to exhaust and go on. We should escort them to the city. اوه في survivors بيوني ناس. Escort survivors to the city. لا هاتوهم، خلونهم يجون بروحهم، نباهم هاي. بيونا ناس الحين بنوظفهم نحن، لازم نتأكد يوصلون قبل لا نوظفهم طبعا. ايوه. Provide treatment for people remaining 10. قاموا يتعالجون، بس في ناس زيادة مرضت بعدين ترى، وهاي مصيبة، مصيبة المصايب هاي. محتاجين مهندسين. أعرف إنه في وايد شغل، بس أنا اللي أبغى أسوي له research اللي هو better tool سوينا لهم. بسوي sawmill research، أبغى مكان يجمع فيه خشب. Okay لحظة، عندي 9 engineers، 4 أطفال، 22 worker. Nice nice. شوفوهم هم جايين، هم اللي راح ينقذونا صراحة. شغل رقم 1. لحظة، This is heartwarming to see families returned after so many hardships, but there be other first conditions. Okay. في ناس ردت، بس طبعا هاي اللي مو بيوت صح؟ كم واحد homeless عندي؟ لحظة، 29. البيت كم واحد كان يشيل؟ إن شاء الله يشيل. لحظة، كم واحد يشيل؟ Wait، 10 يشيل 10. زين، نباهم يجيبون لنا خشب كلهم. خشب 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 خشب. خلينا نطرش كل ياهال. I'm sorry kids، والله ما ودي، بس sawmill research. ابغى resources sawmill. وين نحط sawmill؟ هاي شكله source مرتب هني. بحطي لهم الشارع. Okay، وعلى الشارع بحطي sawmill يغطي اكبر منطقة اقدر اغطيها. وعندي لحظة، عندي workers انا وايد صح؟ مش وايد بس عندي workers. لحظة، وين ال beacon مالي؟ خلينا نطرشهم. Observatory send here. ليش انا عندي team؟ وين ال team مالي؟ ايوه لازم ادق click على ال team. 20 ساعة، 15 ساعة. This is particular building must be Arctic Observatory Royal Society build investigate internal winter. There is smoke، يعني في ناس. Okay، الحين شنو بحق نسوي؟ ابى team ثاني يستوي بارد. Okay، بارد بس I think it's okay. Homeless وين people في شارع، بس nice. في شارع، في ناس مفروض انها يا تجيب لي مصادر. في ياهال 7. ما عندي خشب، ما بطرش engineer، sorry. طرش شايل engineers، محتاجهم حق workers هني. زين، ليش هال medical post غير عن هال medical post؟ لا، نفسه. اوف اوف، ال generator is down. ما له، بيبون، لا تفقدون الامل. في فحم جاينا الحين، في فحم بينا مرة، صبركم عليه. Max، يلا سيروا هاتوا فحم، خلنا نشغل هذا نحيس. كان خطر شديد. تعرفون شو خطر شديد؟ نبغى engineer واحد who's ever working in this school workers. بنشيلهم، حلو. بنحط ال workers وين؟ هني. 9 من 10. بشيل worker واحد من هني، بحطيه هني، اللي هو بيسوي لي مصدر الخشب. زين، خلينا نسوي research حق ال coal بعد. Mine coal timber. شو المشكلة هني؟ Max engineers، heaters off، heaters on، heaters on. وين ال heating؟ بارد المكان، تعبان، مكان بارد. Okay، هو بارد بس اظني شغال. دام انهم شغالين خلينا نشوف. Precision instrument. في عندي ناجين، اجيبهم هني، يمكن ما يردون كلهم اذا طرشتهم بروحهم. هني اخليهم برايهم. لا حرام، سوي لهم escort، انت رجعهم المدينة، يبغى 10 ساعات. بس نبى نطرش مكان، نبى loot، نبى خشب، نبى سوالف شوي. قاعد ينقص وايد بعد، وايد قاعد ينقص. Okay، اللي عندي المشكلة مشكلة ال engineers، انا بحتاجهم. لحظة، خلينا نحط ال engineers وين انا احتاجهم. Okay، بعدين بحط باقي ال engineers يشتغلون. ما في عندي حتى، ما في حتى عندي. ما اعرف بيبون ولا ما بيبون، بيبون ولا ما بيبون. ابي يطول لين حر المكان. Have returned. Shit، عندي وايد ناس زيادة. لحظة لحظة، خلنا نشوف. كان ابا اجيب سامان. Dark cave، ما تم مكان غير اصلا. خلنا نطرش. يبالنا بيوت، يبالنا اكل. الناس تستهلك. تبى تتبنى ناس لازم تدفع، لازم تسوي مدينة عودة ضخمة. Okay، نسوي لهم شارع حتى قدام بيوتهم، نسوي لهم شوارع. Okay، كم واحد عندي homeless؟ 24 بنيت 3 yet blessing in this free zone hall. خلى العمال اللي عندنا الياهال يروحون. Engineer زيون. هاي المويه يوم من هني مسوين حبال هني، يشوفون وين ينزلون. Nice، ينزلون من هني. هاي graphic details كم؟ والله فيها details حلوة اللعبة ترى، مش بطالة ابدا. ابدا. شو وضع الخشب عندي؟ اشوف هنري ماكوت. هذا الناس اللي هني. خلنا نطرش ال engineers بعد. وابا طرش هاي، طرش نبغى engineers في medical post صح؟ هذا cemetery. مشكلة ما ميز اشكالهم انا من الحين. من هذا هي هذا. هاي شو سالفته؟ ها شو ناقصنا الخايس؟ ناقصنا عمال يبوا الاكل. خلاص شو بنسوي؟ لحظة، في ناس جايين عندنا، بنحطيهم كلهم في ال hunters hut، بنصيد اكل. شو اللي يزيد ال hope؟ سؤال. Bad food bad هذا. لحظة سوي اكل عادي. Cold at work. Okay wait. Check Steam hub. نبغى نغطي هالمساحة، نبغى نغطي هني، بنبني عندها شغلات ثانية. كل واحد فيهم يستهلك 1 per hour coal، يعني بيزيد استهلاك الفحم مالي وايد. Wait، هذا يقول health care promise broken, people are desperate, you must hold on for a couple more days. الحين شو لازم اسوي؟ Shit، اذا سويت وعد وكسرته اتحاسب عليه. لحظة، خف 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 خف، سير اللعبة. Cold at home but هذا وقت الشغل بس، هذا وقت الشغل. Okay، اساس يوم يروحون دوام، شوف ذوب الثلج، حسب يوم يروحون دوام. تعال ماكس، ماكس ها شو؟ يزيد مدى بعد. Nice. نشوف هذا وصل. ليش survivors كلها؟ انا ما ابى ناس، انا بفتك من الناس. لحظة، we can hear terrified shrieks from couple hut, we need come closer to polar bears. في دببة. Crash site. Risk attacking bears. اخذ risk ولا ما اخذ؟ اقول take the risk. We had help for survive when our scouts attacked the bear, the people in the cave. 4 يا هال. Engineers 18. Scouts died. Injured the people they saved. Set out towards our city again. Okay، يعني ال scouts ربعنا ماتوا، which is not good. Okay، انا شو اسوي لكم الحين؟ People are hungry. People are hungry. Needed is 119 per day. Production أقل. هذا معناه food cook house ثاني. Okay زين، شوفوا الحين زين يشتغلون على الأقل في حرارة. شوف ال heat zone، nice. زين نحط فيه 1، لا مش max engineers، 1 engineer 2 childs 2 adults. وزع الوظائف ما بينهم. واحد مريض. عندنا ال medical post شغال، patient وايد. زين في حد homeless؟ هذا كم؟ Ready to eat regular meals pressures. شو السالفة؟ Cold homes captain our people request let's sit heat some homes. لحظة خلنا نوقف اللعبة. ونحطي coal. ها بيغطيهم كلهم. حط اشارة له. نحطي له شارع. زين ونطرش وين ال coal؟ والله قاعد يجيبون coal ترى، بس ما ملحقين الجماعة على شو؟ على الانتاج. اهم شيء نحن نسوي مهمات الانقاذ. هاي اخر مهمة انقاذ وان شاء الله بنرجع. Waiting crash site. روح بس سير، لازم ننقذ الناس. Spam people are hungry. زين اقدر اغير working hours. مش قاعدين ننتج شيء. Survivors to the city. I see. Okay. شوفوا هاي اللي احنا مو بنسوي لهم address الحين، احنا بس بنبني مال الفحم. وهاي كانت حلقتنا اليوم يعني، بس ما نقدر. خلينا نحط 5 workers، اقل 3 workers يشوفون على الياهال، ونحط ياهال باقي داخل. Okay ونخليهم يشتغلون. ونبغى ناس على فحم زيادة. ما اعرف يبون فحم. Generator shutting down، هني مصيبتنا ال generator هذا. لا تبند انت، لا تبند، لا تبند. شفنا اليوم جبنا الناجين، سوينا كل شيء. ما بطول عليكم الحلقة أكثر من اللي طولته. بنحط عند الحرارة هني، بخليها شغالة 24 ساعة. نشوفكم في حلقة قادمة إن شاء الله على خير من فروست بانك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.